السلام عليكم يا شباب، اهلا بيكم في قناه اساطير الطعم. النهارده هنعمل لكم اكله جميله جدا، هي الطحال المقلي. طبعا الطحال قيمته الغذائيه عاليه جدا، بس ما تنساش بقى تعمل اللايك والسبسكرايب وشير وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. طبعا زي ما انتم شايفين كده احنا عندنا طحال سلقناه وقطعناه، ومعانا طماطم ومعانا بصل ومعانا التوابل بتاعتنا ومعانا الفلفل الالوان والفلفل الاخضر ومعانا الدقه اللي هي بالثوم والليمون والملح. ويلا بينا بقى نشوف. طبعا حطينا 3 معالق زيت ونزلنا بنص الدقه كده. انا عاوز اقول لكم الطشه الجميله اللي هي عاملاها الدقه ديت وعامله ريحه جميله جدا جدا. وننزل بقى ننزل بالطحال عشان ياخد الصدمه. انا مش عاوز اقول لكم يا جماعه الريحه الجميله اللي موجوده، لدرجه احنا خايفين ان الجيران دلوقتي نلاقيهم بيخبطوا على الباب دلوقتي، لان احنا طبعا اهلا بالجيران وكل حاجه، بس مش هيكون عندنا الكميه اللي تكفي كل الناس. طبعا انا عاوز اقول لكم ان الطحال ده قيمته الغذائيه عاليه، وطبعا احنا وشاهي وجميل. طبعا هو بياخد لون كده جميل، واحنا بنقلب تقليبه خفيفه كده، وبعدين بنهدي النار شويه. عايز اقول لكم الريحه جميله جدا جدا جدا. بص اللون بقى يا جماعه اتغير لونه وطعمه. وبننزل بقى بالبصل. شوف البصل مع هياخد بقى يديله بقى الطعم بتاعه الجميل، وياخد بقى ياخد ويدي من الطحال ويديله النكهه الجميله. عايز اقول لكم الريحه كل شويه بتتحسن، وطبعا حتى العين نفسها مبسوطه من منظر. وبعدين ننزل بقى بباقي الدقه اللي احنا عاملينها، عشان احنا بنقسمها على 2 عشان يفضل ريحه الدقه وجمالها موجوده جوه الطاسه وجوه الطحال والمكونات اللي عندنا جميل. طبعا احنا بنهدي النار شويه، وبعدين ننزل بقى بالفلفل الالوان والفلفل الاخضر، ونقلب تقليبه خفيفه كده ان شاء الله. انا عايز اقول لكم والله ده ينفع طبعا سندوتشات، وينفع اكله في العشاء جميله. ونقلب وننزل بقى بالتوابل الجميله اللي هي ال7 بهارات والكزبره والبقدونس والكمون والملح والكلام من ده. زي ما انتم عارفين بتدي طعم وريحه جميله قوي قوي قوي. وبعدين ننزل بالطماطم، ننزل بالطماطم بتاعتنا. وما تنسوش اللايك والسبسكرايب والحاجات الجميله اللي احنا عشان يوصلكم كل جديد. ننزل الطماطم عشان تاخد ده الشكل بقى ده الشكل العام الجميل ليه. وطبعا ننزل بقى بالليمون، نعصر ليمونتين عليه كده عشان يديله الطعم اللاذع الجميل. زي ما انتم شايفين كده اكله جميله جدا جدا جدا. وطعمها بقى ده الشكل النهائي. ما تنسوش طبعا تعملوا اللايك والسبسكرايب وشير وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.